I mean, bonjour. من باريس. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum. Hello and welcome لفيديو جديد. Parfum de l'amour. بتفوتوا second bed، لانه ولا وحده فيهن من صحباتي ولا ديما قبلوا يجي معي. نواصة نواصة عشان ما يكونش في تفرقة بين حدا. عملت لكم جو، فهمتوا كيف؟ انه ما تحسوش الاوضة فاضية. My glasses، لانه فيش outfit بيكمل بلا نظارات. الجزدان رح اخده معي اليوم، بس حطيت لكم اياه هيك منظر لانه برضه كان فاضي. تفتلوا هيك قدامكم دفاي، بس فيش حاجة إلها لأنه مشغلة تدفئة. خزني، إذا حدا بده يأمنني على دولارات يورو كمان بنفع، في خزني. كمان إحرامات لأنه ساقعة. هون في عنا جاكيتاتي، بليزر بيج ووراها جاكيت كبير أسود. يا ريت تكونوا لاحظتوا هاي كيف إنها هيك مرمية على أساس تعمل كل هاد الشال، هاد شالي أنا رميته، هاي رمية. بعدين عنا هديك الزاوية اللي كتير حلوة، عنا vanity كمان نواصة، عندنا حبنا نواصات شكله. هون هون جارولي اللي بحط فيه مكياجي و skin care. ضبط مكياجي، ما ضبطش beauty blender ولا ضبط فراشي. شكرا عفوا لإلي. Okay، شريت هذا ال drink، المشروب. منيح، ما اشبه شي، فيوش سكر، فيوش calories، في له طعمي. عادة الاشياء اللي فيها calories بكونش فيها لها طعمي. كمان نواصة حكينا عنها قبل شوي. شنتاتي بعد افضيهن. The view والبرندة. So اذا بتدققوا لغاد بتلاقوا للمشهور، يعني اخر اشي مبين منه، بس انه مبين الاغلب بالليل يبين اكتر، فرح افرجيكم اياه بالليل. بس طالع محلاه. This is the view. عشان تاخدوا صورة كاملة هيك تحسوا حالكم سافرتوا معي. قولوا مرحبا لجيراننا. Okay، so في شوية سقعة فرح نسكر الشباك. Okay، هون عندنا حمام متواضع، بظن مبين انه في حمام. لي تقريبا 30 ساعة حنوم 3 ساعات. البطارية عم تفضى، اخذنا اسبريسو، بعرفش قد بتقدر تساعد باكحالي. كان علي انا شغلي، رحت سويتها خلصتها. بكره عندي كمان شغل، فبكره المفروض انتوا كمان تيجوا معي، بتامل. اليوم كان عباره هيك اشوف الاوتيل، اتفقد منطقه، هيك تمشينا. Ton clin d'œil, juste pour moi. Entre nous, en secret, on joue. Entre nous, et peut-être c'est fou. Entre nous, كان شوي on se رحت قعدت بجنينه، كان هدوء. تذكرت قديش الحياة أبسط من كيف أنا متخيلتها، وقديش لازم هيك أبطئ شوي أوقات، أقول خدي نفس، طلع حواليك. مع إني كتير بحب إنه لما بشوف هدف بضل هيك راكدي وراه، بس إذا انتوا زيي خدوا نفس، طلعوا حواليكوا، حاولوا هيك تبطئوا شوي. خلونا نبطئ شوي، بصير شي إذا بطئنا مش رح تخرب الدنيا. فبطئوا، خدوا نفس، اطلعوا قد ايه في حواليكوا نعم، عدوها عشان تعرفوا انتوا قديش بني ادمين محظوظين. غيرت اواعيي لانه اواعي المطار، وعملت ال makeup. ال makeup عملته بلا فراشي، ب ال puff بتاعت البو، لانه نسيت اجيب فراشي و beauty blender. هسه رح نروح نشتري، يعني هسه عنا نروح نشتري الاغراض للمكياج، beauty blender وفراشي اذا لقيت. بدي معجون اسنان وفرشاية اسنان، وبدي هاي ال roll اللي بيجي عليها اللزاق اللي بيقيموا فيها شعر الحيوانات او الغبره، لانه جاكيتي لبست هذا الشال اللي جبته من ال Outs، ما بعرفش اذا فرجيتكم اياه. المهم جبت شال من ال Outs. المفروض نشتري الاغراض اللي عنا، المفروض نروح نشوف Tour Eiffel، يعني برج ايفل بالعربي. وقالوا لي الفرنسيين باردين نمريد. لسه واحد مسكني بالكافيه قاعد يحكي لي تاريخ الفرنسيين. كل احترام، حبيت انه الفرنسيين مش باردين ومش نمريد. ممكن انا لسه عم بنق فرح اقابل واحد نمرود ونكد، بس لا في شك احتمال رح نبني ارائنا حسب اللي شفناها لحد هسه كتير لطيفين. قالوا لي بدك تروحي على ال Tour Eiffel لازم تروحي بنفس اليوم على le musée du Louvre. مش عارفه اذا رح تزبط معنا لانه مش هالقد وقت بكير. وبدي بركي لحقت عملت هيك برنامج، عملت اكمل reservation عشان نلحق نعمل الاشياء اللي بدي اياها. اذا لا، day by day، it's Paris، دائما في شو تعمل. ال look هالمسا هو with this bag، هذا فستان الكحلي، نظارات بني، au revoir. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit. رحنا على مطعم اللي هو Sous le pont de Bercy, un philosophe. واللي بيميز هذا المطعم انه فيش عندنا المنيو، عندنا بس طبق من نوع واحد اللي هو steak و chips. عندنا الوجبة الاولى هي سلطه، سلطة خس عليها dressing كثير طيب. طول ما انت مش شبعان هن بضلن يقدموا فيها، يعني هن بضلن دايرين بصواني بتسلق سلق فيها اكل سخن، وبضلن يزيدوا بصحنك يزيدوا بصحنك يزيدوا بصحنك لحد ما تقول لهم بس. فكانت تجربه مميزة، الاكل كثير طيب كان. وبعدين كان لازم اروح على ال défilé، بس كان اخر شيء بدي اعمله اني اروح على ال défilé لانه كنت ميتة تعب ميتة دعس. رحت، المهم انا اول وحده روحت عشان كنت تعبانة. كان اشي كثير مميز كثير حلو، كان في مصممين عرب which is اشي كثير انا فخورة فيه. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà, même si mise à nu c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri. Me voilà, tant pis. انه حابة اخليكم هيك تعيشوها تعيشوها معي هيك بتفاصيلها، وعشان تضل برضو للذكريات، لانه حاسه حالي هيك بحلم او بفيلم او بهيك اشي مش حقيقي، بس الاشي كتير حقيقي. كمان شغله هيك على سيرة الحقيقي، وبيعطوا حالكم الشغف تكفوا لتوصلوا للحلم اللي بدكم اياه، لانه صدقوني بالاخر بتوصلوا. انا عم بقول لكم من وين انا اسا، ايش ما بدكم يصير بالدنيا، اذا حطيتوا لحالكم الخطوات الصح رح يصير، اذا امنتوا بحالكم صح رح يصير. فاول خطوة اللي البني ادم بده يعملها عشان يحقق ذاته، يحقق احلامه، امن بنفسك. تامنش باي حدا تاني، تامنش باي اشي تاني، امن بنفسك، تستناش اشي تاني، اسعى، اركض ورا حلمك، عن جد ربنا بيسعى معك، وبالاخر كل شيء انت كان بدك اياه بصير، ممكن بطريقة تانية غير اللي بتخيلها، بس رح يصير. بتامل لكل واحد فينا انه يوصل لذاته واحلامه اللي بده يوصلها. بكفي تفلسف، لاني دائما بحب هيك اتفلسف، مش اتفلسف هيك، بحب اشجعكم، اذا بعطيكم شوية شجاعة، شوية امل. طول ما ربنا عم بيعطينا هيك نفس كل يوم الصبح وقوه نقوم كل يوم الصبح، فعينكم بعد شو تساووا. يوم مليء بالاجتماعات، كان كل اليوم اجتماعات ورا اجتماعات ورا اجتماعات ورا اجتماعات، بس حلو تشوف تعبك بالواقع بالحقيقه، لانه ما كانش بينفع اصور لكم كثير اشياء، بس صورت لكم كم من شغله اللي تشوفوهن، لاني كنت بحب اشارككم فيهن هيك هن milestones، اشياء هيك بتنذكر، لازم تنذكر. نجاحات شركة اللي هي صح صغيرة عم تكبر وبتكون جزء من شيء اللي هو كثير ضخم وكبير. فبترككم هيك مع شوي bits and pieces من الاشياء اللي صارت. اكسب وقت وما تستناش حلم يجيلك، اجري وروح له، لو خبط على بابك بكرة قوم وافتح، الأحلام هتجيب أحلام، وده وقته، ده وقته، دي السكة اللي هتمشيها، واللي انت بدأته كمله، دي حياة تبنيها، دلوقتي اعملها، في حاجات لما نأجلها بيكون صعب نكملها. بتأمل الاشياء اللي عم تشوفوها تذكركم انه مفيش اشي مستحيل. الاشياء اللي انا كنت مفكرتها مستحيل صارت، فالاشياء اللي انت كمان مفكرها مستحيل رح تصير، بس بدكم شوية ايمان بحالكم، شوية ناس بتامن فيكم، يعني هيك معادلة حتمية بالاخر، اللي بيحلم بسعى بوصل. وبعد الاجتماع رحنا على Pink Mama، هو مطعم ايطالي كثير طيب، اطيب تيراميسو بيتزا دقتن بحياتي. Vous êtes un spectre de mes rêves, un fantôme. واليوم جهزنا، فطرنا بفلوة. Plus de temps, j'aurais composé une grande oeuvre d'amour. بعدين رحنا على الجامع الموجود هون، لانه من احلى الجوامع باوروبا. قبل ما ارجع على الاوتيل رحت كنت touriste حقيقية. واستمتعت بمنظر برج إيفل. J'aurais pensé tout haut en répétant mais dévouement à vous. Mais dans la pénombre, moi je tombe, le crépuscule, ce n'est plus. بعدين رحت أتعشى. Bonjour جماعة. Okay، so كانت الخطة انه افيق بكير، اروح على درس الطيران، اتعلم كيف بسوق الطيارة، بس الطقس حاول يتناغش وصار في زي عاصفة، فالتغى الطيران، بطل ينفع اتعلم طيران ولا انه نطير اصلا. Qu'une pas pensé du tout. Rien c'est déjà rien. Quand j'étais petite, je me taisais comme une fleur. J'adorais les mythes, mais tous ces mots me faisaient peur. J'adore mon poisson rouge, il m'apaise jour et nuit. Il tourne en rond pour moi, et je me tais rien que pour lui. J'aime mon jardin de roses, l'odeur me rend heureuse. C'est le silence qui me parle, comme si c'était Charles. Quand on fait l'amour, il n'y a pas de discours. Quand on fait l'amour, il n'y a pas de discours. Quand on fait l'amour. So اليوم it's shopping day، يعني نروح نتسوق، نشتري كم من شغلة، نضب الشنطة. Hélas, la vie passe vite. Now your song.